d'accord. Donc عندي هنايا excusez-moi. Donc عندي هنايا chat, ballon, basketball. Très bien. Donc قلنا شكون هو الاول اللي غنبداو به؟ غنبداو بلا بال ولا بالشا؟ غنبداو بلا بالا الساد. D'accord, بلا بال. En fait, c'est pareil, d'accord? نحيدو هذا هنا وغناخدو لا بال. Donc on va commencer avec la balle. Donc la balle, إلا رجعنا الكود ديالنا قلنا ان la balle elle doit suivre la souris. Quelle souris؟ هي هذه، هو لو كورسور. سميتو لو كورسور، هذا السهم اللي كيبان لكم في الاكرون اللي كيمشي هو سميتو le curseur. Donc, la balle doit suivre le curseur de la souris. Voilà. Très bien. غنمشيو نبداو نقلبوا دابا. كيفاش غدير suivre. D'accord. بونتورز هي ماوس بونتر راهي تحت السد. point to. Yes, exactement. Point to. Voilà. بغيتي ندير بالفرنسي باش كلشي يفهم. تا لونجلي زوينه الصراحه وانتم خصكم تعلموا اللونجلي، ما كاينش مشكل. قلبوا على الفرنسيه. هنا راه كاين جميع اللغات حتى العربيه كاين. بانت لكم فرنسيه؟ اف فوالا. Très bien. Donc voilà, s'orienter vers يعني توجه عند. غنشوفوا الصحيحه. حنا دابا غنشوفوا قال لنا شكون اللي قال عثمان؟ عثمان. وي وي. داك غنشوفوا الصحيحه. غادي نعطيوها واحد اشاره ديال الانطلاقه اللي هي ايفينمون، وغادي نشوف. غنوريك على الرايه حيتاش قلت لي شنو. شوفوا الكود شنو فيه. كون هاد لو درابو هذا كليكي لو درابو خاصو يتوجه. هاد البالون خاصو يتوجه vers le pointeur de la souris. هذا سميتو le pointeur de la souris. هاد الكحل اللي تيبان لكم ديال لا سوري سميتو pointeur de la souris. غنوريك على الرايه ونشوف. داكور. واش كيمشي عند السوري ولا كيتوجه عند السوري؟ نو لا الساد. فوالا. دونك غير كيتوجه عندها ما كيمشيش عندها ياك. داكور. غادي نحيدو. شوفوا معايا هنايا شنو اللي نقدر ندير. يلا قراو مزيان هنا لي كود اللي كاينين هنا وقولوا لي شنو نقدر. الي ا يرضي عليك. داكور. غنشوفوا الي ا. الي ا اكزيت. واش غنختار هنا؟ بونتور دو سوري. يرضي. دونك شنو قلت لي دابا؟ الي ا سير عند بوينتور دو سوري. غنشوف. غير هو مشى غير مره، هي صحيحه مشى غير مره ياك. مشى غير مره حيت انا قلت ليه ها واحد جوج يدير هذه مره دارها غير مره. شنو تعلمنا ولا بغينا يبقى يعاودها؟ اش خصنا نديرو؟ لا بغينا اون بوكل اون بوكل شكون؟ خاصنا بوكل. عثمان. كيتقطع. داكور. كتسمعوني ياك؟ كلشي كيسمعني مزيان؟ شوفوا الله يرضي عليكم يولي ديزاكتيفي الميكرو حيتاش تيتقل الكونيكسيون. ما غدويش سد. يلا شوفوا معايا. دونك قلنا اون بوكل. شوفوا معايا. شوفوا اللي جا هادشي اللي انا داوي غير مع الجداد اللي فايتين شي فين هادشي راه اصلا تاقلموا معاه. الجداد ما تخافوش من هادشي، غنعاودوه مره وجوج وثلاثه ومليون مره حتى غيولي عندكم بحال عثمان تتعرف اكزاكتومون شنو خصك دير. دونك اون بوكل. ها هي بوكل. شنو هي بوكل؟ اشرح لينا عثمان شنو هي بوكل. سي كوا اون بوكل؟ ريبيتي. يرضي عليك. سي لو فيت دو ريبيتي اون شوز سوا ليميتي اي ريبيتي شي حاجه 4 المرات 5 المرات او لا ريبيتي انديفينيمون يعني غير يبقى يعاود فيها تنقول لي انا حبس تنحبس انا. دونك هذه هي بوكل. بوكل هي لو فيت دو ريبيتي اون انستركسيون.
Voilà, كتبوها عندكم هذه مزيانه. La boucle, c'est le fait de répéter une instruction. D'accord? Répéter une instruction. Soit limitée ou bien illimitée. Limitée, يعني مرة جوج deux fois trois fois بحال هذه اللي هنايا ها هي على اليسار. Répéter 10 fois يعني عاودها 10 مرات مزيان. وعندنا répéter indéfiniment يعني بقى تعاود فيها tant que le programme راه خدام. D'accord? Donc غندخلها هنا وغنشوف. Je clique sur drapeau. Voilà, donc la balle, qu'est-ce qu'elle fait maintenant? Elle suit la souris, donc allez A. Allez A. Donc il n'y a aucun problème ici. Voilà, je peux. Donc c'est bien. J'arrête le programme, c'est bon. Chauffe, j'ai arrêté avec un stop, un point rouge, non? J'ai arrêté avec. J'ai arrêté, mais je ne vais pas faire le programme, le script. D'accord. D'abord, Sidi, qu'est-ce qu'il nous reste? Je ne sais pas. 4 flyers. مالها؟ هذيك الكاتش غنديروا لها داكشي ديالها. غنديروا لها داكشي ديالها. شنو داكشي ديالها؟ سميتو سميت هذا الكود هذا. ها؟ ديزوردر. سميتو الكود هذا سميتو كود ولا سكريبت؟ كود سكريبت. عقلوا عليه. تقدر تقول لي كود هاي راه كاتبين هنايا كود هاد البلاصه هادو هما لي كود. داكور كود دونك كود ولا سكريبت. داكور دونك vous avez dit que on doit ajouter un code à notre deuxième lutin. D'accord. Comment on va faire? On va aller. هي نورمالمون راه فيها نوريكم كيفاش تهزوا هاد الكود وتعطوه للاخر ولكن غنعاودوا من الاول بور فوز اني. داكور غنمشيو للكات فلاين سي لا ميم شوز ياك حيت حتى هي غتتبع غير هي ما غتتبعش لا سوري غتتبع لا بال ياك بالون فوالا بالون. دونك غادي نمشيو هنا غناخذوا ايفينمون باش تبدا وغناخذوا répéter indéfiniment باش تعاود تبقى غير تابعه. دونك حنا تنتحركوا حتى هي تتحرك وغناخذ الي ا ياك ولكن قلنا دابا الي ا واش بوزيسيون الياتوار؟ لا. شنو غنختاروا؟ شوفوا بوزيسيون الياتوار يعني هي واحد المكان عشوائي تختار اي بوزيسيون. لا عقلتوا على البروجي اللي درنا ديال كورونا؟ عقلتوا عليه؟ الساعه ملي كتقيسوا كورونا كيولي حمر. اكزاكتومون. دونك درنا كورونا درنا لها هذا الكود هذا باش تبقى تتحرك مزيان. دابا غادي نديروا باسكيت بول. شوف معايا باش عرف هنا راه كاينه باسكيت بول. هاد السميه راه هي هذه هاهي باسكيت بول. شتيها باسكيت بول هي اللي كاينه مكتوبه هنا. داكور دونك غادي نعاودوا ودابا غتقولوا لي سي كوا لو بروبليم اللي عندي دابا شوف لا بال هاي راه تتبع السوري والكات تتبع لا بال ولكن لصقوا صافي ما بقاش تيبان راه شي تابع شي ولاو بحال بجوج متابعين السوق ياك. هذا بروبليم. يلا قولوا لي اقتراحاتكم اش نقدروا نديروا. استاذ غنديروا ان طون 1 سكوند ولا 2 سكوند ما بيناتهم باش نمشي عندك. دونك عثمان قال لنا نديروا بلاتي ناغيتي هذا غنديروا تايمين. داكور غنديروا ان طون. شنو هو الطون عنده؟ يعني هذه غدير هذا الامر مثلا فاش غدير هذا الامر غتسنى 2 سكوند باش تعاودوا والكات غتسنى مثلا 4 سكوند باش تعاود. داكور مثلا هذا اختار لو طون. كاينين حلول اخرين زيد شنو نقدروا نديروا؟ يلا بغيتكم تفكروا شويه. هذه باش زوينه لا بروغراماسيون تتخليك تخدم واخا هاد تخدمتي ولكن تيبانوا لك مشاكل دونك خصك تحلهم. دونك ليسبري كريتيك اي اوسي لا لوجيك pour résoudre le problème. تتعلم المنطق. يلا tout le monde il peut participer. هنايا هادشي اللي كنديرو حنا في حصصنا كلهم
ما فيهمش الصحيح والخطا. Tu participes avec ce que tu vois logique. المنطق ديالك قولوا لنا، غير قولوا لنا وحنا من بعد غنصايبوا. وراه فاش نصايبوا الحاجه راه ça veut dire pas que notre logique est correcte. D'accord? C'est juste une solution parmi les solutions qui existent. D'accord? كاينين بزاف لي solutions. Oui, d'accord. يلا حاولوا انكم تجيبوا لي شي سوليسيون من غير هذه. هو قال لك غنتسناو. يلا غنصايب تاع عثمان اون اتوندون تفكروا نتوما في دوطو سوليسيون. غنمسح هادشي اللي كتبت. غنخدموا على لو طون. باسكت نديرو الياتوار. باسكتبول نديرو الياتوار. واخا ابخي اون فا فوار نشوفوا واش ممكن. دونك غنجرب بعدا لو طون غنمشي عند الباسكت. داكور وغنعطيها فين كاينه ديك اتوندر. كاينه اتوندر ماشي أستاذ نديرو واش نقدر نديرو قبل من الي اتوندر 2 سكوند من داك الكود وعاد باش نديرو الي غادي نشوف. غنديروها في الاخر ديال هادي. غنديرو هنا اتوندر 2 سكوند وغنمشيو عند اخرى ونديرو ليها استاذ داكشي اللي قلت لك اتوندر 2 سكوند. فوالا راه هادشي اللي كنقلبوا عليه، هادشي اللي قال عثمان. سي بون داكور. دونك غادي نديرو هنا اوب. لاحظوا واش بان لكم ان المشكل تحل؟ غتبقى ثقيله شويه، شفتوها؟ وي غادي تتحرك بصعوبه هو كيجي عندها ولكن باقي المشكل. داكور. دونك هذه اون سوليسيون مي ماشي تري افيكاس. داكور. توجور لا سوليسيون خصها تكون افيكاس. ممكن مثلا تقول لي انت انا بغيت تصايب ليا شي حاجه تطلعني للدار. داكور. ممكن نصايب لك حبل ونبقى نجر فيك، وممكن ندير لك واحد ندير لك دروج، وممكن ندير لك سلم طويل، وممكن ندير لك لاسانسور. كاين بزاف لي سوليسيون ولكن كاينه اون او دو سوليسيون او بيان بليزيور. كاينين دي سوليسيون اللي تيكونوا افيكاس. باش كنحسبوا ليفيكاسيتي اولا لو طون ياك. ليفيكاسيتي تتحسب بلو طون الي رابيد. مثلا باش كنعرف ان اورديناتور احسن من الاخر، هذا تيخدم لي لي زابليكاسيون رابيدمون، الاخر ثقيل. دونك هذا لو بروميير بلوس افيكاس كو لو دوزيام ياك. تنقول مثلا سيت بيرسون فاش كنسخروا تيمشي ويجيب الزربه، والاخر خاصني ساعه وانا نتسنى. دونك quel est le plus efficace? D'accord, c'est la première personne. Donc l'efficacité اولا تجي من الرابيديتي رابيد. داكور. ابري غنشوفوا d'autres critères. هنا نقدر ما نديرش 2 سكوند. داكور. نقدر نموديفي هذا الشيء وندير مثلا ندير هنا ندير غير 0.1. هي دابا تولي شويه خفيفه مي البروبليم توجور اكزيست. وهنا غندير مثلا 0.2. داكور. اون فا فوار. جاريت شويه تحل المشكل شويه. في صغرت المده تحل المشكل شويه. داكور. وي très bien. داكور. دونك هذه اون سوليسيون. غير صغرنا غير المده، ما درناش الثانيه، درنا غير جزء من المئة. 2 جزء من المئة ياك. جزء من الثانيه ما عرفتش كيقول. داكور. زيد لي زوتر ما فكرتوش في اون اوتر سوليسيون ابار لي سكوند. انا دابا غنحيد هاد اتون، غنحيدها في لي دو سكريبت. يلا عطوني دوتر سوليسيون. فكروا راه فايتين دايرين. غير خلي دماغك يفكر، سي سا البلوز امبورطون. طلقوا شويه العنان لدماغكم. ولفتوا في القرايه على لي ريبونس بريت، يعني عارف ولا ما عارفش. هنا ما كاينش عارف ولا ما عارف، ما كاينش غير جوج الاحتمالات. كاين ما عارفش ولكن غنقدر نلقى شي جواب قريب، شي جواب مختلف اكسيتيرا.
داكور يلا هذه ماشي 1 زائد 1 تساوي 2 عارف 2 كتجاوب ما عارفش 2 ما كتجاوبش لا هنا تقدر تلقى دوطخ سوليسيون غير من الدماغ ديالك يلا الله يرضي عليكم بغيت كلشي يجاوب الله يرضي عليكم كلشي شارب انا دابا تنشوف غير واحد 5 بيرسون خدامين لي زوطخ سويا اكتيف ما تكونش تعلم سلبي واش بقى مجامع يديك وكتفرج داكور هذه ماشي حصه ديال التفراج هذه حصه ديال المشاركه d'accord après غيكون عندكم des PC ديالكم tu peux exécuter ça mais surtout la participation essayez de participer شوف كاينين شي وحدين هنا تي اكتيفي تقول لي وي مسيو صافي انا تنعرفك راه tu es active راه tu participes d'accord mais من الحصه من بدايه الحصه حتى الاخر ديالها وانت ما اكتيفيتي لا ميكرو لا كاميرا ما صيفطتي ميساج سي فريمون موا انا ما نبغيهاش ليك انك ما يكونش عندك دور خاص يكون عندك دور في هذا الشيء ان رول ا جوي الرول ديالك هو انك تكون فعال tu participes تعطينا ايدي دو بروجي تعطينا كلمه قلبتي عليها تعطينا شي حاجه ما فهمتيهاش دونك كونوا اكتيف سوي اكتيف سورتو افيك سيت دابا ماشي بحال في القسم نقدر نحركك نقدر نشوفك ما فهمتيش اكسيتيرا à distance très difficile surtout avec la connexion donc si j'active vos caméras راه ما صافي ما بقيناش غنخدموا غنتبلوكاو كلنا وغادي نمشيو بحالنا donc essayez de participer الله يرضي عليكم je vous donc essayez de participer essayez de chercher de critiquer voilà خدم معاه d'accord تقول لي وي dans la conversation تحركوا معايا شويه اوكي يلا كتب وي بغيت كلشي يكتب وي dans la conversation اوكي فوالا هشام بغاش تكتب لك وي تكتب لك اكيد فوالا زيد لي زوط زيد هكاك حرك يديك حرك تري بيان برافو بارك ادم ها وي وحده عجباتك فوالا برافو الله يرضي عليك تري بيان سي سكو جو فو فوالا soyez actif donc غنكملوا البروغرام ديالنا اون اي لا اون اي توجور دون سيت ايتاب وبغينا هذه تولي فلويد شويه لا سوليسيون اللي عطانا سهيل رزان دونك خدامه وي مي ثقيله وما تيبانش داكشي فلويد ما غاداش اكزاكت يلا عطوني دوطخ انا نجرب هنايا نشوف شي حاجه غادي نخدم واخا ادم قال لنا الياتوار واخا ادم ماشي مشكل حنا بغينا نتبع لا سوغي ادم الا درنا الياتوار غنخرجوا على الالغوريثم اللي صايبنا في الاول داكور دونك اون دو ريسبكتي الالغوريثم انا غندير لا بروبوزيسيون que tu as proposé mais on doit tout d'abord suivre avec l'algorithme عرفتوا بحال اش داير supposons vous travaillez dans une entreprise ياك وطلب منك le chef d'entreprise ou bien ton responsable ou bien le client et te demander une tâche et te demander maintenant de faire un programme وهذا البروغرام فيه كره تتبع لا سوري tout simplement انت مشيتي درتي كره تتبع الضوء الاحمر راه زوينه منظرها زوين ولكن واش انت tu as répondu correctement à la demande de client واش جاوبتي صايبتي داك الشيء صحيح اللي خصو يكون عند الكليان oui non dans la conversation سمعتوني ياك d'accord très bien voilà d'accord donc tu dois toujours respecter la charte, respecter l'algorithme, respecter la demande. D'accord? Donc, c'est vrai, خصك تقلب على حلول إبداعية ولكن وفق أنا شنو طالب منك. أنا تنقول لك صبغ بالبيض، أنت غتمشي تقلب على كيفاش تصبغ، ممكن تقلب على طريقة سهلة ديال التصبيغ وممكن بزاف د الحوايج، ولكن ما نجيش نلقاك مصبغو بليموني. Ça marche pas. D'accord?
إلا درنا غتبوينتي vers la souris aussi c'est même chose غيلصقوا مع بعضياتهم غيلصقوا داكور دونك غندير الياتوار بعدا اللي قلتي الياتوار ها هي وغندير دونك غيتلاصقوا بجوج وغيبقاو يدوروا تماك très bien donc انا غنجرب اون سوليسيون نقدر نخدم بهذه غندير هذه افونسي 10 با 10 وهذه غنقول لها زيدي غير بخمسة ندير لها غير 5 غنشوف هاد لا سوليسيون واش خدامه غندير كا لا شي حاجه خليتها الياتوار اطون مسيو علاش ديك الباسكيت هذيك الكره ديال الباسكيت تبقى لاصقه فيه حيت راه هادشي هذا هو المشكل ديالنا هو دابا تنقلبوا على حل تبقى لاصقه فيه حيت قلنا الموش تسير عند الكره دونك اين فوا تطلق البروغرام تمشي عند الكره وتبقى مع الكره فهمتيها دونك دابا حنا يلاه تنقلبوا كيفاش نقدروا نسيباريهم غنشوفوا هاد السوليسيون هادي خاصنا نقدروا نديروا الكره عند لا فيتيس اكثر من ديال الموش باش كاع يبان لكم لاصقين واخا نشوفوا شنو داكور نقدروا نزيدوا امتى خدتو حيدي الميكرو لا وهاجر حيدي الميكرو ركزي معانا ركزي معانا داكور دونك قلنا شنو غنديرو ندير اتوندر لهذا يتسنى شويه بقى شي نديرو اتوندر اون سكوند شوف دابا باقي ميم بروبليم ميم بروبليم يلا نفكروا معانا شويه غنحيد هاد اتوندر نجرب ثاني واحد المساله اخرى غنحيد هذا ريبيتي انديفينيمون وغنخليها غير لا بال داكور جو في ايسيي non ça marche pas ça se prend يلا راني تنجرب و ميم طون تنتسنى في فو بروبوزيسيون استاذ ها في بلاصه الرايه في بلاصه هذوك جوج رايات تقدر دير او بي ولكن استنى تبرك عليهم ما تبركش في دقه واحده تقدر تبرك على ا وتسنى شويه تبرك على بي شوفوا نديرو هنا تكون في ايفينمون نديرو هنا ا داكور
دونك غنجي هنا ونديرو ا هاهي خدامة بي ولكن لصقو هي صح فكرة زوينة ولكن فاش طلقنا هذاك لصق. اللي دوا دابا راه عنده مشكل ديال الكونيكسيون اكتيفي غير اكتب غير في لا ديسكريبسيون. دابا بحال غدير هادي ولا غتطلع قبل ما تلاصق معاه ديرها ترجع للور ب5 ديال لي با ولا فما. ما سمعتكش مزيان. دابا بهاد السكريبت منين غتلصق قبل ما تلصق ترجع ب5 الخطوات للور. ممكنة ولكن صوت الصيد ما كاينش واقيلا. انا ساكت. أستاذ نسمعك. راني ساكت باش نقول والو. هات خدام. صافي. صح. ها كنجرب. دونك هادي تقدر تكون اون سوليسيون. فوالا. نصغر المدة. نقدروا ندير واحد المسألة. أستاذ صوتك كيتقطع. دابا مزيان. دونك وي وي ندير واحد المسألة غنبدلو الي غنديرو بلاصتها بوانتي فيغ سوريونتي. هادي لا ماشي هادي ياك. غندير هادي. غنشوف دابا. فوالا فوالا مزيانة. دونك غنحيدو هذا نخليو هادي. نشوف دابا. فوالا مزيان مزيان. دونك غنحيد حتى الوقت هنايا. فوالا
Donc voilà, c'est résolu. فهمتوا شنو درت انا؟ درت بحال هادشي الزايد. والله فهمناك فهمناك. فوالا. فهمنا. دونك الي ا يعني سير عندها باش نديروا الفرق. دونك الي ا هي سير عندها صافي تمشي عندها تلصق فيها صافي تبقى معاها. فاش نقولوا ليه شوفوا راه تقدر تقطع الغينيون غنعاودوا ثاني نرجعوه عادي صافي. غنعاود نلوح لكم الايام صافي. الزوم باش تعاودوا ترجعوا. باقي لنا واحد نص ساعه دونك ولا 25 دقيقه. دونك سكو جي دي دونك الي ا هي سير عنده. والاخرى شنو قلنا ليه؟ ما قلناش ليه الي ا، قلنا ليه غير توجه نحوه. متفقين؟ توجه نحوه، اي توجه نحوه. شوف ها انتم شوف باش تبان لكم الفرق. انا نحيد افونسي، اش قلت لي هنا؟ قلت لي غير توجه النحو ديالو. دونك غادي ندير هكا. شوفوا شنو غادي يطرى للمش. هذا هو توجه النحو ديالو. واش مشى عند الكره؟ لا سا. ما مشاش، غير شنو يدير؟ بحال مراقبها ياك؟ بحال كيشوف فيها وكيمشي معها في نفس الاتجاهات. فوالا سوريونتي. هذه هي سوريونتي يعني سير غير توجه نحوها. بحال فاش تبغي تصلي tu t'orientes vers مكة، توريونطا على الكعبة. داكور؟ دونك هذه هي لوريونطاسيون. فوالا مزيان. واش قلت ليه من بعدها؟ بلاتي ناريتي هذه واخا غير باش ما يتقطعش لنا الشرح. انا نقطع الغينيون نعاودو نرجعو غابيد. داكور؟ داكو.